المهم عقلي على هادشي اللي قلنا. صراحه المهم عقلوا على هادشي اللي كاتبينه وقلنا والله يسامح. ردوا البال قلنا تنحسبوا دلتا الا كان بوزيتيف شحال عندها سوليوشن دو سوليوشن. لا سوليوشن الاولى غرانت اكس 1 ايغال وتندير هكا اي غرانت اكس 2 ايغال وتندير كسر. عقلوا باش ما تنساوش لتحت تندير 2 ا فيهم بجوج 2 ا. ردوا البال هنا تندير موان بي الا ردتوا البال بحال نديرو تما موان 4 اس تما بليس واخا ما كاين لا بلس 4 اس لا موان 4 اس بلس دلتا وانا موان دلتا. واخا ردوا البال انتبهوا معايا قلنا 2 ا في المقامات بجوج موان بي تيبقى شي تعاود دونك اش بقى لي هنايا بلس غاسين دلتا هنا موان غاسين دو دلتا دونك بحال واحد فيه بلس واحد فيه موان ماشي مشكل وتنجي تندير بحال هكا موان بي. شنو هي موان بي؟ عقلوا عليها هكا ولا موان بي هي تمشي لبي تنقلب ليه الاشاره. عقلوا عليها موان بي تمشي لبي تنقلب ليه الاشاره. كون كان جوج كون درت ليه موان 2 كون كان الا كان موان 7 بندير 7 دونك دابا عندنا موان 3 بنا نقلبوا الاشاره بتولي هي 3 بلس غاسين دو 1 على 2 فوا 1 حيت ا ايكال 1 هي 2. المهم تعطينا هي 3 موان غاسين دو 1 سور 2 فوا 1. علاش ما باش ندخل في التفاصيل ديال الحساب حيت هادشي تمشي كالكولاتريس بتحطوا هكا تعطيك الاولى تعطينا 2 والاخرى تعطينا 1 صافي. هاني حليت المعادله ملي قالك ريزودغ ليكواسيون خصني ندير اس وندير 1 وندير 2. تنبداو بهذيك اللي تنبدا بالصغير للكبير بحال هو يلفو ميو نبدا بالصغير للكبير ولكن بحال صافي مزيان. حنا درنا لا ريزوليسيون ديال ليكواسيون الاولانيه. ردتوا دابا ها لا كيسيون اللي مهمه قال لك اون ديدوير يعني نستنتجوا اون ديدوير واخا غادي نحلوا المعادله ln au carré petit x لو كان عندنا grand x moins 3 ln petit x plus 2 égale à 0. اول حاجه بغيت نسولكم واش ما تبان لكمش هاد ليكواسيون بحال الاخرانيه هادي فيها x au carré هادي فيها ln au carré هادي فيها moins 3 grand x هادي فيها moins 3 ln x plus 2 اش خاصني اش هي العلاقه بيناتهم؟ طلعت انا الا بدلت هاد ln x بغران x بتولي بحال المعادله الاولانيه. كاينه ولا لا؟ بانت لك ولا ما بانتلكش هادي؟ علاش؟ حيت عندنا غران x au carré moins 3 غران x plus 2 ايكال 0 هي اللي خدمنا في لا كيسيون الاولانيه. ولا رتو البال الا بدلت غران x ب ln بيوليو بحال هاد بين بدل ها كيفاش تنرمز لها بالماط هكا تنهضر عليها بالماط تنقولوا اون بوز غران x ايكال ln x شتا بين هادشي. الوغ الا بدلت هاد ln x بغران x اش بيولي؟ الوغ ليكواسيون دوفيان ليكواسيون تتولي l'équation devient اللي بتولي x au carré moins 3 grand x plus 2 égale à 0. فهمتينا درنا ولا فهمتيني؟ شتيت ln x بدلتها ب grand x ضروري نكتب هذه الجمله on pose وفهمتها grand x au carré moins 3 x تتساوي 0 الا كان x شحال تيسوى؟ هما لي سوليسيون واحد قلنا ها انت نعاود grand x au carré بعدا moins 3 x plus 2 égale à 0. ملي حلينا المعادله غران x au carré moins 3 x égale à 0 فهمت لقينا x شحال تيسوى باش يكون هادشي يسوى 0 واما 1 واما 2. دونك اش تنكتب غران x moins 3 x plus 2 égale à 0 équivalent غران x شحال بغات تسوى 1 و غران x égale à 2. ما باش تفهم لك هاد القضيه وشتي بحال هاد التمرين اش غادي دير اون فوا تنبوزي غران x تسوى ln x دونك بتولي بحال ليكواسيون الاولانيه وتنمشي لهاد اس. شوف هنا تنمشيو لاس تنكتب ليكواسيون اللي عطاتني جديده فيها غران اكس وتمشي للحلول تندير ايكيفالون اكس ايكال هذا و اكس ايكال هذا. ما تفكر كاع بزاف مزيان. حنا اش حطينا غران اكس؟ شنو غران اكس؟ هو ln اكس ايكيفالون ln دو اكس ايكال 1 و ln اكس ايكال 2. علاش حنا عاودنا رجعنا ل ln؟ حيت حنا ملي قال لك ريزود هاد ليكواسيون غنقلبوا حنا على بيتيت اكس فهمنا؟ وهادو معادله تعرفوا حلهم ولا لا؟ x égale e puissance 1 ou x égale e puissance 2. وحنا حلينا المعادله e puissance 1 تبقى e هي e. واش فهمتوا هاد التمرين؟ وقدتوا لي التمرين 5. L'exercice 5 قال لك résoudre l'équation 2x au carré moins 5x moins 3 égale à 0. قلنا هادي بغينا نحلوا هاد المعادله بدلتا
petit a, petit b, petit c. Ah, on a petit a2, petit b moins 5. هذا بيتحلها بدلتا. Ouais, وقت ما عندك شي حاجه x au carré plus bx plus c تحلوها بدلتا. Égal à 0 تحلو بدلتا. صافي. دلتا هي b au carré moins 4 ac. b au carré قلنا au carré هاكا تنديرو لي بارونتيز. moins 4 fois parenthèse ديال a fois parenthèse ديال c. كاينين غير دو كا، كاين يا اما دلتا يا اما كيعطيوكم النشر. هادشي اللي كاين هادشي اللي كاين. عطاتنا دو. شحال هادي ما تحط شحال هادي ما تحت صراحه. ولكن باش يحطوها بهذه الطريقه بالضبط. تحطك العافيه السي. حطوا الاستدراكيه. ايوا دونك خصنا نخدموا، خصكم تكونوا شادين بنادم يقدر يجيب الاستدراكيه الله يعلم. بلس 24. شوفوا هنا شوفوا هنا وشوفوا هنا الله يرضي عليكم. هادشي هي 49 ياك. قلنا دلتا بوزيتيف، ملي تيكون دلتا بوزيتيف ليكواسيون ادمي دو سوليسيون ديفيرونت. غران اكس 1 قلنا موان بي بلس راسين دلتا sur 2a. نيجاتيف ما كاين نخرج. وشنو بنديرو؟ Elle n'a pas de solution dans R. ما نديروش اكس 1 اكس 2 Une solution unique. نعم؟ ما نديرو كاع هادشي. لا ما نديروش هادشي. نحلو مات. رتب بالك تنقلبوا الاشاره قلنا البي بعد عطينا هي 5 بلس راسين 49 sur 2 fois 2 والاخرى بعد عطينا هي 5 موان راسين ديال 49 sur 2 fois 2. قلنا هادي شحال؟ بعد عطينا هاد الاولانيه 3 والاخرى موان 1 sur 2 وهي اس. لي سوليسيون الاولانيه موان 1 sur 2 3. شوف هنا لا كيسيون 2 عطاونا نديرو لا ريزوليسيون ديال ليكواسيون دو الين aussi. de ln au carré x moins 5 ln de x moins 5 ln x moins 3. moins 3. فاكم ردوا البال الفرق بين بيتي اكس و غران اكس ماشي هما راه ماشي بحال في المطا ماشي بحال صافي. تيبان لي انه الا بدلت ln دو اكس بغران اكس غتعطينا ليكواسيون اللي حنا قبل. ندير فوالا اون بوز x égale ln grand x égale à ln x. Donc l'équation تتولي هي 2 grand x au carré moins 5 2 grand x au carré moins 5 grand x moins 3 égale à 0. وحنا ديجا درنا لا ريزوليسيون ديال هاد ليكواسيون لقينا ان grand x خصو يكون تيسوا واما moins 1 sur 2 ou grand x égale à 3. واش هو grand x في هاد لا سيتوياسيون هو ln. Donc ln de petit x moins 1 sur 2 ou ln de petit x égale à 3. Équivalent. لا هنا ماشي بتصاوب هنا ما تتبانش حيت x égale e puissance moins 1 sur 2 ou x égale هنا لقينا l'équation الاخرى. يلا سير اي montrons que la vérifier que vérifions que اي خص واحد يكون عارفها. vérifions que 3 grand x plus 2 facteur grand x moins 1 égale 3 grand x au carré moins grand x moins 2 ياك هادشي قالوا لنا. دونك اش خاصني ندير هنايا؟ فوالا غالبا نبداو من هذا اللي ساهل بغينا نشرو وبيعطينا هاد لا كونتيتي حيت الا بغيت ندوز من هنا لهنا صعيب. الا ما كنتش نعرف دونك خصني نحل المعادله بدلتا نعاود ندوز لتما دونك ما كاينش لاش. صافي ها منين تنبدا من هادي 3 grand x plus صعيب بزاف. لا ماشي صعيب لا ماشي بزاف غير انتما ما عرفتوش الا بغيت تعمل هنا خصك تفهم بدلتا. دلتا ردوا البال لا ما غاديش تعرف هي 3 x fois x 3 grand x fois x هي 3x au carré 3x fois moins 1 هي moins 3 grand x 2 fois x هي plus 2 grand x plus 2 moins 1 هي moins 2. تمشي في كالكولاتريس بعدا 3x au carré ما نقيسهاش حيت ما كاينش au carré واحد اخر. كالكولاتريس 3000 ندير moins 3 plus 2 عطينا moins 1 x plus 2 moins 1 x هي moins x. Donc هي هادي moins 2 تعطينا هي 3 grand x au carré moins grand x moins 2. واني جاوبت نص نقطه هادي بيليك صافي. 2 قال لك résoudre l'équation 3 ln au carré petit x صافي moins ln petit x moins 2 égale à 0. تيبان لنا قلنا الا عوضت ln x بغران x بطيحنا في هاد لا سيتوياسيون. عرفتوا البال بتولي بحالها اون بوز grand x égale à 0 grand x égale à ln x ln x اش بغا تعطينا دونك هاد ليكواسيون بتولي هي 3 grand x au carré moins ln moins grand x
moins 2 égale à 0. Équivalent H, شحال تسوى هادي؟ Il y a 3 grand X plus 2 facteur اكس X moins 1. Donc إلا كان تيسوى 0 هذا تا هو راه تيسوى 0. حيت بحال بحال تيتساواو. وهاد لي زيكواسيون تعرفوا ان برودوي ايغال 0 تنفرقوه تيعطينا او. ياك باين هادشي؟ 3 ما نسينا هادشي. تعطينا دونك 3 grand X plus 2 égale à 0 ou grand X moins 1 égale à 0. وندير بحال هكا 3 grand X égale à moins 2 سمعتي؟ ou grand X égale à 1. Équivalent X égale à moins 2 tiers ou grand X égale à 1. وقلنا ln de X هو Ouais. ln ديال petit x هو grand X. Donc voilà, c'est ln ديال petit x égale à moins 2 tiers ou ln petit x égale à 1. دابا بينا x تقاليد e puissance moins 2 sur 3 ou petit x égale à e puissance 1. حيت تلقى شي واحد شنو ما تيبغيش يبدل شي حاجه هو شي عنده شي تقاليد هاد تكون لا ريزيستونس ما تيبغيش يبدلهم. هادشي اللي كاين. Donc s égale e puissance moins 2 tiers e. وحنا جاوبنا.